لكن المشكلة إن التجارة دايما ما بتتحركش لوحدها، البضاعة دي محتاجة طريق آمن، والسفن محتاجة حماية، والمخازن عايزة اللي يقف ويدافع عنها، خصوصا في عالم كانت المنافسة فيه بين الدول شديدة جدا. في الوقت ده البحار والمحيطات ما كانتش مكان هادئ خالص، والسفن التجارية كانت بتواجه مخاطر بشكل دايم، من أهمها قراصنة في البحر، منافسين من دول تانية، وصراعات بين القوى الأوروبية، وأي خسارة لسفينة واحدة يعني ضياع ثروة كبيرة جدا. عشان كده الشركة بدأت تفكر إزاي تحمي مصالحها دي. في الأول كان الحل بسيط، وهو الاستعانة بحراس أو جنود لحماية بعض المواقع، لكن مع توسع الشركة الأمر أصبح أكبر بكتير، وده لأن الشركة ما بقاش عندها مخزن واحد أو سفينة واحدة، دي بقى عندها مراكز تجارية كتير ومصالح كتير منتشرة في مناطق بعيدة، وكل مكان كان محتاج حماية مستمرة. وهنا بدأت الفكرة تتغير، بدل ما بتعتمد على تأجير حراس أو جنود، ليه ما يبقاش عندها قواتها الخاصة؟